صباح الخير، واش راكم؟ صباحكم بخير. واش راكم يا ناس الغربة، يا بنات العاصمة، يا بنات الجزائر كامل كيما راكم؟ كتر خيركم على لي كومونتير اللي درتوهم لي، وصحاب الغربة اللي راهم يتفرجوا فينا. انتوما ما تقدروش تجوا للبلاد، بصح البلاد تجيكم حتى لميدتكم، حتى الطابلة تاعكم تجيكم البلاد، كاع في المواكل اللي تحبوهم ان شاء الله. وسمحوا لي على البارح، على بالكم حتى كي شفت لا فيديو شفت روحي نقرقب قرب والله غير عن بالي. انا قلت انا عندي ميكانيسيان مانيش في الكوزينه، هادو المبتدئات. انا هادي الديبي سي با فاسيل. اما الطاجين قلت راح يطير. بصح واش هادي اليوم نسيي ما قرقبش، روح بشويه. هيا اليوم جبت، اليوم النهار بارد وشتا، انا قلت ما شطيت حتى تاع اللحم حوير الله الله، ومن بعد نديرو ان كيش تاع البورو بالبصل يجي فروماج، اي افيك اون سالاد تاع البسباس بالبصل والمعدنوس، اي كوم ديسير اون بوار نابي او شوكولا فوندون. فوالا نبداو على بركه الله ان شاء الله. نبداو. فوالا نديرو الزيت، تعرفوني انا ما نديرش بزاف الزيت، بصح في شطيط حال اللحم نديرو 3 كويير دويل. فوالا تجي شابه كي تكون هذيك المرقه تبري الله الله من الفوق، ما ندير لا ليدام لا سمن لا حتى حاجه، زويته وصلاه على النبي. هاو اللحم بقري، هاوليك باللحم بقري تجي بنينه بنينه بنينه. على بالي كاين ناس يحبوها بالغلمي، بصح سيوها بالبقري تاني تجي بنينه، تعطي البنه تاعها. ها فوالا نزيدو لها البصل، الشطيطحه تاع اللحم تحب البصل، الشطيطحه تاع الدجاج تجي بالثوم، والشطيطحه تاع اللحم تحب بصيله الله الله غابري. هاني بديت نقرقب خاه. نزيد الحميصه، الحميصه ما نديرها على فين باسكو طايبه دوتها في كونجيلاتور. دوك نلحقو لاصوص الدرسه تاعنا. فوالا الوغ الدرسه انا عندي الدرسه واجده، بصح بالعاني حبيت نديرها قدامكم هكذا باش تتعلموها. الطرشي هذاك الاحمر او دوك في الشتا راهو كاين بالبزاف، ماذا بكم تشوفوا منه، بعد نوريكم كيفاش ديروا درسه وتحطوه في كونجيلاتور، تجبدوه بار دي كوب. الوغ هنا نديروا الطرشي الاحمر، فوالا هاوليك، والثوم، ثوم اساسي في الشطيحه تاع اللحم. فوالا الملح ما ديروش بزاف، ومن بعد ملحو خاطر لا جاتكم مالحه يا هذا راه ملي كتجيكم مسوسه تداوى. فلفل كحل، فوالا فلفل عكري نص مغيرفه، فوالا وراس الحانوت. الشطيطحه تاع اللحم تاعي انا تمشي براس الحانوت، فوالا كيير دمي. نزيدو لها الهريسه بيان سور، ونزيدو مغيرفه تاع طوماطيش مصبره، شويه ماء باش يتخلط كلش، ونروحو للباتور ماجيك. سمحولي على لو بروي. بعد ما ميكسينا الدرسه تاعنا، فوالا هاي ميكسيا وكلشي، نديروها نزيد عليها شويه ماء ونديروها فوق اللحم تاعنا. فوالا هاي ديك شابه، شوفوا لا كولور شحال شابه، تري بيل كولور. سينا تشوفوا كي طيب شحال تجي شابه. فوالا ما نخبطش الطنجره، نديرها فوق الغاز ونخلوها تميجوتي شويه، ومن بعد نغلقوا عليها، من بعد نرموا الحميصه ونغلقوا عليها. نطلعوا الطنجره تاعنا ونطلعوا اللحم ديالنا.
الى بيان ميجوتي. ها شوفوا ميجوت الله الله. دوقاتك نمرقو باش نغلقو عليه. ما عرفتش نرمو الحميصه. نديروها 25 مينوت. ولا كنتو عندكم طونجره نورمال خلوه ديروا وقت كل ساعه طلعوا عليها شوفوا وخلاص. هذا بوغ الي بلو فيت برك. دوك ندوزو لا كارت تاع لا كيش تاعنا. نبداو بلا بات هايديك. انا لا كيش تاعي لا بات تاعي ما نديرهاش بالزبده، نديرها بالزيت. فوالا جو كومونس افيك اون بانسي دو سال باش ما تجينيش مسوسه، ان اوف، حبه بيض، فوالا، و7 مغارف زيت، 7. فوالا بوغ 300 غرام دو فارين، 300 غرام فارينه ديرو 7 مغرفه تاع الزيت. فوالا كوياره سوب 4 5 6 و7. خلطوها هكذا. بعد بيدينا بيان سور نخدمو بيدينا باش نلبسو لاباط، باش ندخلو هذاك اليدان في لاباط. فوالا تجيكم كروسيونط، تجي بنينه. سيو بالزيت، على بالي كامل الناس يديروا بلا مارغارين لو بور، مي انا مش بريفير بالزيت، ما تجيش ترو غراس. فوالا ندورشو بالماء بشويه. بعد ما طمينا العجينه هايديك طمات بيان، فوالا مليحه طريه. ها نغطوها نخلوها ترتاح شويه لو طون لي مبريباري ولا لا فارس. هاي نخلوها دو كوتي. نجيب المقله تاعي، زعما قلت ما نقلقبش وش عليه بشويه. نديرو 2 كويير دويل، فوالا نديرو البورو تاعنا. هاوليك البورو قطعته بعد ما شللته بيان، باسكو شلوه حلوه دي فوا تصيبو التراب لداخل. لا حلو لي تيج من تحت وقطعوهم، شلوهم بيان بيان، قطعوهم دي بتي مورسو هكذا. نزيد البصل، تجي بنينه بصل وبورو، سا سماري تري تري بيان. فوالا اون بانسي دو بافر نوار، شويه فلفل كحل يعطي بنه تاني، الملح هاوليك، ونديروها سور لو فو. ندبلوه هذاك البورو، ندبلوه. ندبلوه دوك لو طون هو يقعد راه يدبال هكذا في المقله مع زويته واسمو. نجوزو لا فارس لاباري تاعنا لا كيش. نديرو 2 زو. فوالا توجور الفلفل الكحل والملح. فوالا
الملح ما تكثروش بزاف باسكو نديرو فرماج، على بالكم تخافوا تجيكم مالحه. يا دو فرomage دودون. فوالا نضربو بيان لي دو هادوما البيض، نخبطو بيان البيض. Maintenant on ajoute un yaourt nature. Voilà. نزيدو un fromage blanc. سي بور سا قلتلكم ما ديروش الملح بزاف باسكو فيها الفرماج. تقدروا ديروا الفرماج اون بورسيون، اللي ما عندوش يدير فرماج اون بورسيون، يدير فرماج بلون. نزيدو شويه فرماج بلون. فوالا نزيدو نخلطوها بيان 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 هكذا. ضربوا مليح. سهله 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 و تري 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 بون. فوالا دوك نزيدو الحليب. فوالا شوفوا دوك الحليب زيدوا على حساب لو مول تاع لاكيش تاعكم. سي سي ان بوتي مول ديروا 250 مليلتر. سي سي ان غران مول يعني العائله كبيره ديروا نص كيلو حليب. فوالا بعد ما طاب البولو والبصل ديالنا ها طاب تري تري بيان، نتحمر شويه. فوالا نروحو نحلو لاباط تاعنا. بسم الله. هاي ريحت دات راحتها بيان كوم يفو. بعد ما حلينا لاباط تاعنا دوك نرفدوها نرولوها بيان الحلال هكذا ما تجيكمش واعره. فوالا ونجيبوها هنايا. فوالا وسوا هنا عبزو هنا في ليكوان هنايا هكذا. نعبزو بيان ليكوان. ما قعدتكم شي لاباط ديروا وحده صغيره ولا خبوها في الفريجيدير، غدوه من داك زيدو ديروا حاجه اخرى. مكاينش بلا فيانداشي و بولي. فوالا هادي نديروها في ساشي ونحطوها هكذا ما تفسدش فريجيدير. نثقبوها باش ما تنفخش ما طلع لكمش. نرمو البولو تاعنا في الميلونج اللي درناه. عاوديك ضربوه مليح هكذا. ما يخلعكمش كي تشوفوا هكذا ليكيدا او كاين البيض كاين الفرماج صافا فيغ اون بات لداخل وطيب هوموجين. فوالا طلعوهم هادوما هكذا باش ما يحبطولكمش. نقيس ما قلت قيس زوج. دوك ندخلوها في الفوق ومن بعد نرمو الفرomاج غرويير من الفوق. كي تشد روحها وطيب بيان نرمو الفرomاج غرويير. هاي ليك. دوك نديروها في الفوق 180 دوغري. دابور الفوق كنتو سخنتوه خلوه يسخن
فوالا ونديروها 180. بعد ما درنا لا طورت تاعنا في الفور طيب نعاودو نولو الشراره تاعنا خفيفه. بسباس تحكمو تقطعوه طرف فوالا، ونديرو معاه بصل الخضر هذاك راه داك وقتو، والمعدنوس نديرو شويه ملح فوالا ونزيدو ندبلو في زيت الزيتون فوالا هكذا، يجيكم بنين ويجي صحي. فوالا البسباس مليح لي زانتيستان. هذه جازت فيها وسطهم واش هذه راحت زلقت، هذه الرابه ركبت في البوطي ولحقت قبل منهم. هيا واش عليه، هيا هكذا ندير في التبسي تاع التقديم. فوالا هذه الشلاضه تاع البسباس وجدوها يا ربي واحد اون دوميير قبل الماكله، باش البسباس هذاك يدخلوا الملح ويدخلوا زيت الزيتون. دوك نديرو تاني لو ديسير تاعنا. فوالا هاوليك لو ديسير تاعنا سي دي بوار تقشروهم وديروهم يغلو بشويه سكر وشويه ماء و اون ايطوال نجمة الارض هذيك طيب لنا مليحه. فوالا وهنا شوكولا اون تابلت دو شوكولا نوار، ان بو دو بور ان بو دو لي وذوبوها وما درتهاش او بان ماغي، ذوبتها في الكسرونه ديريكتومون يخرجت لي شابه. فوالا دوك نسقوهم يجي ديسير يهبل. pour les gourmands du chocolat, pour les gens qui aiment le chocolat. هاوليك تقدروا ديروا ميم لا بوم تاني تجي. هذا خليتها بلا تيش تاعها باسكو الاخر نيافي با تيش. شحال ما نحومش بلي تيجي نحوم سون تيج. فوالا دوك شويه لوزي فيلي فوالا من الفوق دردرو هكذا. C'est une bonne présentation et un beau dessert et un bon dessert aussi. Même la présentation, même le goût. Voilà. دوك نولو طاولة التحضير. فوالا دوك لحقنا الطابلة طاولة التحضير. هاي شطيحة تاع اللحم الله راكم تشوفوا فيها جات لاصوص ثقيلة شابة مليحة. هاي لاصوص شوفوا ثقيلة لاصوص فوالا. هذيك لا تورت هاي طابت. الشلاضة تاع البسباس بالمعدنوس والبصل الحميص. وهذا لو ديسير لي بوار avec du chocolat, de la crème chocolat et des amandes effilées والكسرة. شهية طيبة ان شاء الله يعجبكم لي بلا تاوعي. ولا حبيتوا بحثوا لي راني دعموني وانا ديروا لي كوراج فوالا باسكو سي با فاسيل مي كورجوني باش نعطي انكور بلوس. جو فو دوني لو سافوار تاعي واش نعرف نعطيه للبنات نعطيه للناس باش يعرفوا يديروا. وانتم اصحاب الغربه تاني اللي حبيتوها قولوا لي نبعث لكم. هيا صحه شهيه طيبه.